الكبير وصل يا رجال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم شباب عندنا الجزء الثاني شرح كيف تسوي حماية. اوكي، حمل الملف تمام، فوت عليه، نسوي نسخ الى فولدر، وفوت على الملف الزي اي بي، نفوت على الفايل اللي فوق ضغطه، نفوت تمام، نبلش بأول ملف اللي هو ماي سي سي فايل. اوكي، نفوت عليه، ننسخ الاسم، الغاء تمام. أول شي نسيت هذه الخطوة، نفوت على حمايتنا سويناها بالشرح الفات. تمام، نسوي تحرير، تحديد الكل، نسخ، ونجي نسوي تحرير ملف، مثلا حماية، وبداخل الملف تسوي تحرير، تسوي ملف ثاني اسمه مسار التطبيق. تمام، بالانجليزي. اوكي، تفوت على مسار التطبيق، تسوي له سر. تمام، تحدث، تجي هنا تسوي، ترجع ورا، انت ملصقت هنا، ترجع ورا، تسوي ملف ثاني، تسوي تحرير زائد، تسوي ملف ثاني اسمه مسار البيانات. تمام. انا كتبته في الانجليزي، انتوا لا تكتبوا في الانجليزي اذا تريدون تكتبوا، يعني بس صار خلاص، صار الملف تحذف. تمام، نرجع للجزء الثاني، نفوت على اول ملف، هذا هو. تمام، تفوت عليه، تنسخ الاسم، نسخ، الغاء، تم الى الخلف، وترجع لحمايتك، مسار التطبيق، تسوي تحرير، تسوي ملف جديد، تسوي كوبي باست. عفوا، انا انجليزيتي ترى مو قوية. تمام، تسوي دون، تحدث. اوكي، ترجع، تسوي تحديد الكود، تحدده إلى أن تسوي نسخ، الغاء، تحذف الملف يعني كملت، ترجع على حماية، مسار التطبيق، ملف ماي سي سي فايل، تسوي لصق، حفظ، الغاء، بس. ترجع للجزء الثاني ملف security point h. اوكي، وفي إشارة. تمام، تنسخه، ترجع على حمايتك، مسار التطبيق، تسوي ملف جديد نفس الاسم، بيست. اوكي، سوي دون. تمام، ترجع على الجزء الثاني، على ملف سيكريتج. اوكي، نفوت هنا، تنسخ كل هذولي لحد هنا. تمام، نسخ، تحذف الملف، تفوت على حمايتك، مسار التطبيق، تفوت على هذا الملف، تسوي لصق، حفظ، الغاء. اوكي، نرجع، نفوت على security point. اوكي، تسوي نسخ للاسم، الغاء، ترجع لحمايتك، تسوي لك ملف نفس الاسم، الصقه دون، ارجع على الجزء الثاني الشرح، تفوت على الملف security point، تسوي تعديل الكل. تمام، تسوي نسخ، الغاء، تحذف هذا الملف، حاول. تمام، تسوي تعديل النص، اكس اديتور، لصق، حروف، الغاء، بس. كملنا من مسار التطبيق، بس مو كله، يعني في شرح ثانية ضيف واحد الأشياء المهمة. أوكي، عندنا هذا الملف مسار التطبيق، نسيت. أوكي، تسوي تحرير، تحدد الملف، تسوي تغيير اسم، تسوي نسخ الاسم، ترجع ورا على حمايتك، مسار التطبيق. تمام، تسوي تحرير، تسوي ملف بهذا الاسم،
تمام. ترجع الشرح، تمام، تفوت على هذا الملف، اسم الملف تسوي نسخ لغة تم، ترجع على حمايتك وسائل التطبيق، الملف اللي سويته تسوي تحديث، تسوي ملف هنا، تمام، تحدث، ترجع للشرح، تاخذ الكود، اوكي، تمام، نسخ لغة تم. علق شوي لأن الأكواد مشفرة، نو بروبلم. اوكي، هلا المقعد يرجع للخلف عادي، انتظر لين الأكواد مشفرة، فهاي علق الفريزر. انتو بهاي الحالة شو تسوون؟ تطعون الفريزر وترجعون فوتون. تمام، فتح، تروح على مسار التطبيق، الملف، تجينا تعديل النص، لصق حفظ اللغات بس. شوف ما يحكم، شوف ارجع، اطلع وارجع فوت، ما في مشكلة يعني. تمام، اوكي. هنا نحذف هذا الملف، كملنا منه. تمام، هسه نجي هذولي مسار البيانات. اوكي، نسوي تحرير، نغير الاسم بهذا الملف، نروح على حمايتنا، مسار البيانات، نسوي لنا تحرير، نسوي لنا ملف بهذا الاسم، دان، نرجع ورا، فوت على هذا الملف، ننسخ الاسم، نرجع مسار البيانات، فوت على الملف، نسوي لنا ملف جديد، تلصق الاسم، بيست. اوكي، تسوي تحديد الكود، تمام، تحد نسخ اللغات، تحذف الملف، كملنا منه، نروح على الحماية، تعديل النص، نلصق الكود، حفظ اللغات بس. تمام، نرجع على الشرح، عدلون على الإزعاج لأن العصافير. اوكي، سوي تحرير، سوي تغيير اسم، نسخ، كنسل، تمام. اوكي، تيجي هنا على رسالة البيانات، تسوي ملف جديد، تسميه نسخ، نفس الاسم اللي نسخته، ترجع على الشرح، تفوت الملف. اوكي، نبلش بأول ملف، ناخذ الاسم، ننسق طباعتين، نرجع ورا. اوكي، فوت على الحماية، مسار البيانات، باكس، سوي لنا ملف، تمام، نرجع الشرح، ناخذ الكود، تحديد الكود، تمام، ننسخ ضاغطين تحت الملف من الشرح. اوكي، ترجع على حمايتك، مسار البيانات، باكس، تفوت هنا تسوي تعديل النص، تلصق حفظ اللغات تم، بس كملنا من هذا الملف. نرجع الشرح. اوكي، تفوت على الباكس، تمام، بهذا الملف، تفوت عليه، تحدد الاسم، كوبي، ترجع ورا على حمايتك، مسار البيانات، باكس، سوي لك ملف تحرير، ملف جديد، سوي دون، تمام، سوي تعديل الكود، نسخ لغة تم، تمام، تحذف الملف، تروح تحط الكود، تضغط عليه، تسوي تعديل النص، كوبي حروف اللغات تم، بس تحدث، ترجع على الشرح، كوبي هذا الملف، ننسخ الاسم، مسار البيانات، باكس، سوي لنا ملف من تحرير، ملف جديد، تلصق الاسم،
اوكي تمام، نسوي تعديل الكل، ننسخ لحد هذه الإشارة، ننسخ راح أشيلكم عليها بالمونتاج. اوكي الأكواد مشفرة، شوف كيف يعلق الجهاز، بعد ما تطلع ترجع تفوت. اوكي فوت تمام، مساوي بيانات باكس، هذا الملف تسوي بيست افضلات. تمام نرجع الشرح، نحذف هذا الملف كملنا منه، نجي على هذا الملف نسوي تغيير اسم، نسخ الاسم، نسوي كانسل تيم، ارجع لورا جو باك. اوكي حماير فوت مساوي بيانات باكس، سوي لنا ملف هنا ارصق الاسم. اوكي نرجع انا وين رحت؟ تمام نرجع هنا، نفوت على الملف. اوكي انا مكملكم هذولي كلهم الملفات، يعني انت بس تسوي تحرير هذه النقطة اللي تحت الزائد، تسوي نسخ، ترجع ورا على حمايتك مسار البيانات باكس، ملف السويتين تسوي لصق. تمام ان شاء الله بالشرح عندنا شرح الجزء الثالث ان شاء الله بينزل بكرة، وبعده راح اخيركم انا. تمام وبس، وهذا كل شيء راح تجرب الحماية لان لساتها ما كاملة، نكملها بالكامل وتجربون الحماية. وبس، كان معكم اخوكم رافال، انتظرونا في القادم.